بسم الله الرحمن الرحيم. الآن سوف يتم شرح مهارة إدراك صوت من ملف. أول حاجة هنحدد الكائن المراد ربط ملف الصوت بيه، ان احنا هنحدد هنا صوت القطة، وبعدين هنروح على بطاقة الأصوات في منطقة التحكم اللي هي ساوند، وبعدين هنضغط على ملف استيراد ونختار منها فئة المكتبة المناسبة اللي هي هنا animals، وهنختار منها صوت القطة اللي هي مياو. وبكده نكون اضفنا الصوت للقطة، ولو حبينا ان احنا نشغله هنضغط على زر التشغيل، وبكده نكون اتممنا المهارة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.